هنا دوكا كملنا الطريق. Voilà voilà كيفاش جا. هو طريق شوية طويل. دوكا واش راح نديرو؟ راح نبداو طريق جديدة. دوكا انا نوريكم كيفاش تخدموا كاع الطريق، كل طريق كيفاش، وانتم تقدروا تكملوا. خاطر وعلاش انا كيما بدينا في الاول انا نكملوا مع الاخر. درنا هنا 8، هنا درنا 8. دوك رانا هنا، رانا في هذه. دوك نخدمو هذه تاع زوج هنايا في الطريق هذه. دوك هنا يبدا يجيكم ساهل، كيما بديتو في الاول تكملوا مع الاخر. نلو دائما على ال crochet. Voilà هنا des fois نزيدو وحده، هنا زدت وحده، زوج، وحده نديرو فيها زوج كيما درنا هنايا نديرو هنا. Voilà نكملو كيف كيف. Voilà دوك هنا دوك نديرو كيما هنا. هذه انا هنايا انا هنا. Voilà واش نديرو؟ نديرو 8 سنيسله، نديركم 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد واش نديرو؟ نلوو كالعادة على الكروشي، بصح ما تطلقوش الصباح هذا، ما تطلقوش، زيرو هنايا. دوك نوريكم اللقطة هذه وانتم تكملوا. بعد نديرو 1 2، ما نديروش coquillage، نديرو 3 بغيدات. نديرو زوج سنيسلات ومن بعد نديرو ثلاثة تاع double baguette، بعد نديرو زوج سنيسلات. voilà، دوك هنا تبان لكم تفهموها مليح. voilà، كيما هنا. voilà، واش نديرو؟ نحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. نديرو كيف كيف، نخدمو كي هنا ونكملو الطريق مع بعض، ومن بعد نوريكم نابو كيما مكمل قاعد كيفاش تكمل. دوك هنا نتوما تقدروا تكملوا وحدكم، كيما هنا تكملوا كيما بدينا هنا. voilà، كيما بدينا في الاول، كيما بدينا هنا رانا دوك هنا. voilà، دوك نتوما تقدروا تكملوا وحدكم. voilà، تبعوا على تحت الجهة التحتانيه تكملوا بعضها كيف كيف. voilà، هنا دوك انا ما حش نكمل معكم كاع هكذا خاطرش الفيديو تطولوا بزاف. دوك نوريه لكم مخدوم هذا nappero كاع تشوفوا كيفاش كملتو. هاو مخدوم قدامكم déjà، هاو مخدوم على 3 مراحل. دوك هنا voilà، voilà. voilà، هنا نخليكم تكملوا نتوما وحدكم. voilà، هكذا هالك هنا تكملوا تاني هنا كيف كيف. دوك هنا déjà هذا ال napperon اللي كملتو من قبل، دوك نوريهولكم نكمل كاع. voilà، voilà، ها كيفاش جانا كاع يديك. هو خفيف وشباب بصح يشد شوية الوقت. راني قاعدة في الدار تقدر تخدموا ليها جهة ساهل. راني déjà حضرت شوية خدمة باش نخدمها معاكم les modèles، واني نكمل في واحدة درا. دوك ندير معكم، ندير لكم فيديوهات باش تشوفوه. راني نكمل فيه في الفغ اللي خدمته déjà من قبل، الفيديوهات الاولانيين كاع اللي خدمتهم معكم. دوك هذا الخيط هذا اللي خدمت به numéro 16، ماشي كيما هذا اللي خدمت فيه دوك 16 واحد 16، بصح هذا جا خفيف، هذا جا خفيف بصح هذا كون نهزوه نحسوه ثقيل ثقيل. voilà، ثقيل ماشي كيف كيف. وال napperon اللي خدمناه من قبل ça fait des années عندي مخبي قديم بالخيط تاع بكري. voilà، خيط تاع ال coton تاع بكري تاع المفتاح. voilà، شوفوا الخيط تاع زمان من 1990 اللي خدمناهم، ماشي كيما الخيط تاع دوكا. شوف الخيط تاع بكري قعد هو ما شرب ما خسر. ها هيا شوفوا la différence. شوفوا هذا. هذا خيط قديم وهذا جديد، وهذا جديد الاخر كاع، يسمى الخيط ما عادش كيما بكري. voilà donc ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا واش حبيت نفهم لكم. donc نتوما هذا المدة تقدروا تكملوه مع وحدكم، وان شاء الله في الحلقة اخرى، الحلقة المقبلة، نكمل نبدا معكم موديل جديد، والى الملتقى ان شاء الله.